الرزق واحد ومحدش رزقه بيزيد ولا بينقص عن حد. ازاي بقى؟ وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. نعم ربنا علينا كتير وكلها أرزاق متقسمة بعدل وحكمة. بص لنفسك وراجع حسبتك، هتلاقي روحك واخد حقك بالكامل. واخد حقي بالكامل؟ أيوه. لو فرضنا إن نعم ربنا اللي ملهاش عدد بتساوي 24 قيراط، هتلاقي كل إنسان واخد ال 24 قيراط بتوعه كاملين، بس واخدهم مشكلين. مشكلين ازاي؟ تلاقي اللي واخد 10 قراريط مال على 7 صحة زائد زوجة صالحة على 2 علم و4 راحة بال، يبقوا كام؟ يبقى 24. وتلاقي واحد غيره واخدهم 15 بنون و2 مال وواحد صحة. ليه ربنا ما وزعش نعمه كلها على الناس كلهم؟ عشان ما يبقاش في حد محروم من نعمة بيتمتع بيها حد غيره. لو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض، حكمته كده يا أخي. يعني ما سعاش؟ اسعى، فليس للإنسان إلا ما سعى.